باب افريقيا، وانت مبلع رب الباب تاع افريقيا. ما خليت شعبك يخدم، ما خليت les Africains يخدموا. Bien sûr يجيبوا لك اسرائيل، يجيبوا لك الشيطان الازرق، ماشي غير اسرائيل. ها قال على الخلق تاع ربي، قال عليهم الرزق، وجاي تقول لي الصهيون. لا شعبك خليته يخدم، لا les Africains خليت لهم الطريق l'Europe. و avec les changements climatiques énergétiques، ها ما تخدمش الخدمة هادي، ها وتولي ما تقدرش للكحالش كي يهجموا عليك للجزائر. لا تيلي باسرائيل وفلسطين، واش دخلني فلسطين؟ ما دخلنيش. C'est bon، هاد الفكرة هادي دخلت لكم يا les Algériens ولا مازال؟ 3 قرون يا راكم راحت لكم، 3 قرون مع الاتراك قعروا لكم الرحم، ضربتوها غير بقلاوه. موراها اعطاوكم cadeau les Français. Est-ce que vous avez une tête تخمو بها ولا لا؟ ودركا راني نشوف اليوتيوب والفيسبوك algérien معمر بالزل. Ils prennent une page de l'histoire ويجي يقول لك وكنا شواكر البحر، وكنا ضربنا ايرلندا واحد العام، وصدمنا على فرنسا واحد العام. يا ريح tranquille على روحك، ريح tranquille على روحك، بركا ما تكذب، بركا ما تكذب. Tu as passé à travers 3 siècles de domination turque parce que les Européens n'étaient pas unis. C'est tout. C'est pas parce que tu étais fort. Le jour où ils ont fini les conflits بيناتهم، ريقلاو les empires ديالهم، جاو عطاو طاف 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 وجازوا عليك compresseur لداخل. C'est bon. بركا ما تكذبوا على الناس. Bon. Oui, vas-y. كي كنت نهضر درك على l'Afrique، les routes وكذا، le pouvoir algérien. J'ai dû rater ça. راقد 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 راقد، وحط المخدة الاخرى فوق ودنيه، راقد على الودن هذه وحكم المخدة يرقد زاد باش ما يسمع والو. اسرائيل كانت تخدم يا جد. اسرائيل جات ça fait longtemps دارت علاقات مع موريتانيا. Bah oui. قدام باب دارك. Comment هذاك العام كي داروا مع موريتانيا، tu n'as rien vu. على ما زعفت شاف. تما قال دوك يجوا يتصنتوا علينا. اللي حب يتصنت عليك، يتصنت عليك في موريتانيا ويتصنت عليك في المروك، لك تراب المشكل تاعك. كيش تقول؟ Dernièrement كاين واحد ال poste في ال Conseil de sécurité، كان ليبيا هي candidat باش يفوتيو عليها تولي membre في ال Conseil de sécurité africain qui représente l'Union africaine. ليبيا elle a désisté. واش قالت؟ ولا المروك ياخذ بلاصة، d'accord. Donc Voilà. Donc voilà، donc يعني واش مازال لك اكثر من هادشي؟ لوم نفسك، لوم نفسك، لوم نفسك. Bien sûr، هي حسرة. الناس راهي البابور راهي chavirer و sauve-qui-peut. Ah oui. لعبها مارق، لعبها مارق. الناس راهي شايفه البابور راهو يغرق، حابين يشدوه، كل واحد يشد في سبعة. المهم كمل. انا جيت نحكي على هذوك الخرا تاع بوليخاريو اللي خراو يمسح بالرمله. اخطونا، ما تاكلوش من خيرات بلادنا، حنا اولى بالجزائر، فهمتوا؟ ما تعيشوش hors-la-loi. اللي يحب يحرر بلادو يلبس ال combat ويرفد السلاح، ماشي يتبرطح في اسبانيا ولا يتبرطح لي في التندوف ولا ما على باليش. لازم تمشي combine خويا، لازم تمشي combine خاوتك المغاربة بنيكم خي، فهمتني؟ لا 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 خويا، انا ما نجيش ضد خاوتي المغاربة من الاخر، parce que خاوتي المغاربة. لا ما قلتلكش واحد ضد المغاربة، لا لا لا، قلت لك نمشيو مع المغاربة بنيكم، ما قلتلكش ضد المغاربة. بارك الله فيك. نديروا يد، يعطيك الصحة. شو نقولك حاجة، عباك واش نديروا يد مع المغاربة باش نقضيو على هذوك الميكروبات. دقيقة. Parce que الميكروبات هذوك. دقيقة، شوف. تفضل. شوف، هذا خونا اللي تحت، هذا قسمطيني من ولاية قسمطينه 25، هذا خويا من ولاية بجاية 06، انا من ولاية جيجل 18، وانت خويا منين؟ وانا من ولاية في Alger. في Alger. انا نسكن في Alger و les origines تاعي من بجاية. بالله، اقسم بالله يا خوتي غير احلى ناس واعز ناس، ونضرب لكم الشطحه على هادي. الله يحفظك. ها هي خويا. احتفال يا خوتي، تخليني فرحه نكمل كبيرة. باش فكرة ما تروحليش. ربي يخليك. تفضل. ميرسي. تفضل. شوف باش نقول لك. تفضل خويا، نسمعوا فيك. انا نقول لك حاجة، مستحيل ندير الحرب ضد المغاربة الشرفاء اللي عندهم التاريخ كما الجزائر عندها التاريخ، على جال الجبهة الوهمية اللي خدمتها اسبانيا. انا ما نستعرفش بالجبهة الوهمية، البوليزاريو البوليخاريو. تحرير الساقيه الحمراء والذهب، الساقيه الحمراء والذهب حروها المغاربة الاحرار 6 نوفمبر 1975، الساقيه الحمراء والذهب بفضل. رجالها اللي هبطوا في مسيرة الخضراء، وقلتها ونعاودها والتاريخ يشهد، والحمد لله. اما يا خاوتي المغاربة، قسما بالله هادوك راهم يدوكم في فلوسكم، هادوك جماعة البوليخاريو، parce que علاه واش دارت لهم المملكة المغربيه؟ بصح فهمني خويا، فهمني بصح علاه الجزائريين تاعنا ديما يطيحوا قلوب بحنان ويتضامنوا مع غير البلدان النقوشه المنقش، فهمتني؟ الصحراء الغربيه. دقيقة برك خويا قسنطيني، دقيقة خويا قسنطيني. شوف انا راني نقول لك هادوك البوليخاريو راهم يمصوا من عندنا وراهم يمصوا من عند خاوتنا المغاربه، داروا لهم une pension. نحوسوا على solution frère، نحوسوا الحل حبيبي. يعني جايك الحل، خليني نكمل. على بالي بلي قد نيكو فينا سما، خليني نجيك الحل. خليني، هادوك راهم يدو une pension باش يسكتوا، parce que داروا لهم مشاكل في الداخله، داروا لهم مشاكل في السماره، وداروا لهم مشاكل في كويره، داروا لهم مشاكل في العيون، ولكن المملكة المغربية بالمرصاد. لو كان تروح البوليزاريو وتقول لهم نعطيكم الاستقلال، يقول لك c'est pas la peine. لا لا خويا، déjà هذيك الصحراء راهي مغربية تاريخيا. Bien sûr. الصحراء هذيك خويا، شوف اسمعني اسمعني، الصحراء هذيك راهي مغربيه، شغل هذه ما تناقشك، ما يناقشك فيها هذه اخي، فهمتني؟ ما تناقشنيش فيها هادي، واد ما يناقشك فيها. علاه؟ parce que تطلوا على الاطلس، وكل ارض اللي تطلع على الاطلس فهي مغربيه، تسمى parce que تطلع على المحيط الاطلسي، والمغرب هما الدولة الوحيدة اللي عيطوا من الاطلس. خلاص هي مسجله في امريكا خويا، هذه هي الحقيقة تقال. الامم المتحدة باللي مغربية تقعد مغربيه، ما تجيش انت ولا تدخل بين احيانا. خويا الاخرين صح بالك مزايدين فيها هذوك تاع البوليزاريو، هذوك لازم يتفورماطا ولازم تسوبريميهم اخويا. C'est pas par hasard. نعم. Oui خويا. يا شوف كي تهضر، هذوك مغاربه، هذوك تاع البوليخاريو مغاربة خانوا بلادهم. من اسمح لي اسمح لي. صحيح. اسمح لي، كي تهضر هكا يقول لك انت حركي هكا. يدو الشيخ قال مانيش حركي. اسمع لي اسمع لي. حقيقة. اسمع لي، شفت ال président تاع البلاد عنده جوج جنسيات. ما كاش منها. شكون هو هذا؟ Jamais. شكون هو هذا؟ Non قلت لك براهيم رخيص. Non قلت لك est-ce que، non قلت لك est-ce que شفت ولا ما شفتش؟ Non je sais pas، ما jamais la politique هذه بصح jamais شوية. Eh ben براهيم غالي، eh ben براهيم غالي عنده passeport algérien. Jamais شفتها. اسمعني مليح، عندي تسمعوا فيا parce que connexion تاعي راهي شوية à peu près. وتبون تاني تبون en personne عنده تاع la Belgique، voilà هو في القانون interdit. Voilà. شوف المفيد والمستفيد اخويا البوليزاريو كامل هذو. المستفيد عباك نديروا لهم نخرجوهم من تندوف ونهبطوهم من النيجر. لا انا امنيتي المغاربة يهبطوا لي من يكونوا مطيزماتهم والله يرحيهم. يا ال problème qui se pose، يا ال problème qui se pose يا صحابي الصحراء، حاشا الاحرار، حاشا الاحرار يا وديوثين ديوثين. يا كيفاش يجيني انا واحد انا يستعمرني انا في تندوف يهز كبطو ويقود. ما كاش يا خويا، وعنده ما يدير في تندوف، تندوف جزائرية. المهم خاوتي انا نخليكم نقول لكم معرفة خير ان شاء الله، تحياتنا ليكم وتحياتنا للمغاربة خويا، وعاش الملك اخويا المغربي والصحراء المغربية، وعد ما يديك ما يجيبك. وهادو اللي تعيطوا وكذا وكذا غير كلاب اخويا. خويا abonner الله يحفظك. وخاوتي المغاربة وتحياتنا للمغاربة من هذا المنبر بعد، اللي عجبو الحال اللهم بارك، اللي ما عجبوش الحال يروح ينيك مو باحترام ثاني.